السلام عليكم الأحباء، كيف دايرين؟ بخير وعلى خير. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الغداء والعشاء حتى هو ديالي اللي غادي ندير في لا جورني ديالي. دونك اشياء بسيطه وسهله وافكار ليا ليكم مني ليا منكم. دونك غادي ندير ان تاجين اكومباني دو بواسون بلان. في هذا الطاجين غادي نستعمل هاد الخضر المشكله: جزر، الفلفله الحمراء، سيلري والبصل. وهنايا عندي لي بيتي بوا او الجلبانه، هنايا البطاطس والمعدنوس. حاولت يعني نخدم هاد الطاجين بالخضر اللي عندي في البيت. وهنايا عندي الثوم بالاله اللي مولفه كنوريكم دائما، لي فريمون كتساعدني بزاف. كندير فيها الثومه يعني اون كونط كونتيتي، وكنطحن فيها وكنخليها فيها وكندخلها للثلاجه، ومني كنحتاج كنقدر نعاود نخرجها كنلقاها ديجا مصوبه وكتبقى فريش وكتبقى زوينه ومقاده. دونك سي صا. غادي نستعمل لا صوص طوماط هاد النهار. في نقدر نقول لك لا ماجوريتي دي زانغريديون. علاش؟ لانه ما عنديش مطيشه العاديه، وصراحه ما بغيتش نخرج باش نمشي نشري مطيشه. دونك زدت الماء في هذه لا صوص طوماط، وغادي ندير العطريه ديالي. عندي هنايا البزار، غادي ندير احسن في الطاجين ديريكتومون احسن ليا. غادي نخوي كل شيء. دونك عندكم مطيشه حكوها وديروها، ما عندكمش مطيشه وفات جوستومون لا بات دو طوماط او صلصه الطماطم. والا كانت عندكم صلصه بلا ما تزيدوا الماء، عندكم لا بات دو طوماط زيدوا الماء وديروا هذا الخليط هذا. دونك سي سا تحميره يعني هادشي اللي غادي نقول لكم بيتيتر كديروه يعني. مي سينو سي هادو افكار اللي يفيدوكم، واللي بعد مرات كتنوض كتقول اش غادي ندير هذا النهار ولا لا. هذه فكره من الافكار. المهم دونك غادي ندير الملحه ديالي. الطاجين انا يلا شعلت عليه، كنكون حاطه واحد الشبكه لتحت من الطاجين، دونك ما كيسخنش رابيدمون. دونك غادي نستنى واحد شويه، سا با بروندر ان بتي بو دو طون باش يسخن. غادي نزيد الثومه وغادي نحرك. غادي نزيد هاد الخضر هاد الخضر كيكونوا كونجلي، دونك ما غادي نستنى عليهم اوسي. دونك سا با بروندر دو طون انهم يديكونجلاو. دونك صافي غادي نحرك هادشي فحال هكذا، وغادي نخليه كيسخن بشويه عليه. راك عارفين الطاجين كيطيب على المهل دو بريفيرونس باش ما يتحرقش. دونك فوالا. وصراحه هاد الطويجن جا فريمون بنين بواحد البنه ما تقدروش تصوروها، يعني فيه غير خضر ولكن جا هائل. وانا من الناس اللي كنحماق على لي طاجين او ليغوم، يعني با فورسيمون الواحد الحام و جو نسي با كوا. يعني دي فوا اون ا بيزون دو مانجي جوست دي ليغوم. بيان سور ما نساوش زيت الزيتون المغربيه الاصيله. مسكينه جايه ضربه الطرقان معانا حتى هي كتعاني. ولكن يعني صافي دو بيان انه الواحد ياكل شي حاجه ديال الدار، وصافي دو بيان انه ياكل شي حاجه يعني عاجباه. سي تري امبورطون. غادي نغسل المعدنوس ديالي وغادي نقطعو. فوالا. هنايا اللي عنده القزبر يستعمل القزبر. كما قلت لكم انا في الاول يعني كنحاول نستعمل شنو اللي عندي في الثلاجه. انا جو سوي اون بيرسون اللي ما عمرني نقدر نقول لك
حتى شي حاجه ما امبوسيبل عندي في لا كوزين tout est possible. Donc tu vas me donner 2 ingrédients, 3 ingrédients, je peux te préparer un plat. Un ingrédient, je te prépare un plat. Donc c'est important اننا نكون يعني ما نكونوش ولا بد خصو يكونوا لي ingrédients mesurés ou je ne sais pas quoi. يعني نقدر نعاود لكم واحد النكته. اول مره يعني غادي نطيب كيكه في حياتي. دخلت يعني بالنسبه لي انا الكيكه ما با بيزوان دو كاش حسابيه بان خصها دي انغريديون سبيسيفيك اكسيتيرا. الوغ شنو درت؟ ديك الكيكه كندير فيها الرايب، ندير فيها ماشي الرايب، رايبي يوغور ما نخلي من عرفتي ديك الكيكه كيفاش شغل نقول لك. بقيت غير كنجلسه نخوي فيها تو سامبلومون وصافي. ديك في الاخر من درتها في الفران بقات كطلع ما نزلات. هذه بوغ الكيكه. ولكن شحال من حاجه يعني كتصدق زوين، بزاف ديال الحوايج اللي كيصدقوا زوينين يعني حيت كنبغيو يعني اون في لي شوز افيك امور وكنحاولوا دو ميو كون بو اننا نديروا الحاجه زوينه. دونك فوالا كنقطع هنايا الخضر ديالي والطويجن كيطيب على المهل فريمون بشويه. كنت باغا في الاول نخلي هاد لي كاروت نستعملهم ايار، يعني تستعملهم كتقدر تستعملهم بحال واحد لا سالاد كنديروها في المغرب اللي كتشدي مثلا لي كاروت وكتحكيهم. هذه سي اون ايدي parmi لي زيدي اللي كنقدروا هذا وكنديروهم مع لو جو دورانج اي سي تري بون. مي جاتني هاد الفكره هذه قلت نو جو في ليتيليزي بور ديكوري مون طاجين. دونك وما بغيتش غير داكشي نديبوزي داكشي نابورت كومون. نو جو فولي فريمون ديكوري فك c'est ça faire la cuisine avec amour. وغادي نكمل تزيين ديال الطاجين ديالي. C'est drôle, hein? دولة كيسميو فيها افيك امور. Ouais. هو كتغشي. علاش؟ ها؟ علاش؟ شنو درتي تما؟ شنو درت؟ فلفلة. وي فلفله، خيزو، بصله، صوص طماط، زيت زيتون. تصوريش. راه كتصور. ولكن مشى النص ديال الطاجين. ونحيد فاتو باش يطيب. نحاول الكاميرا قلبي.
علاش تعيط؟ ولا ما نعرفش مزيان كاين نفس الصباح ما ضحكتش ديال الجمعة كانت ان بروبليم في فيديو دخل وي عندي الكابل غير ما خدمتش الانترنت في نهار الجمعة مشينا الفيديو غير دار وي خاصنا نديرو لي جون عندهم اللي كيكون ما كيخرجش يتكونسونطرا عندهم بزاف ديال الغايبين في الدار وداكشي توصلنا كومونتير انوتيل وهنايا بعد ما زدت الخيزو والبطاطس البطاطا غادي نزيد جبانه والمعدنوس اللي قطعت من قبل. بحال ما عجبناش الحال علاش مشيتي بالبيض لا نو لا صافي لا حنا راه بالبيض عندنا وغادي نزيدو شويه ديال الثوم. هذا هنا سي اوفر الثومه كتبنن عندك الثومه والبصله كيبنوا بزاف الماكله. القزبور اوسي كيعطي واحد النكهه خاصه للاكل. دونك هنايا كما كتشوفوا انه الطاجين ولا يخرج واحد هذا صافي دغيا بدا كيسخن. غادي نزيد شويه د الماء البزار بيان سور في الاخر غادي نزيد شويه د الماء باش ما غاديش يتحرق. دونك البزار واللي بغا يزيد اوسي شويه ديال الملحه. يعني هذه نصيحه انا شو با يعني ميدسان او لا نيوتريسيونيست مي نقدر نقول لكم يعني قريت واحد لو كور ديال لا نيوتريسيون ويعني شي حاجه اللي سهله وبسيطه وماشي شي حاجه اللي كومبليكي ولا نقدر نقول لكم هو انه مونجي دي ليغوم اي لي فروي سي شي حاجه اللي مهمه بزاف بزاف بزاف. فكان الناس اللي ما كياكلوش لي ليغوم يعني من الاحسن تاكلهم باسكو سينو واحد النهار غادي تولي مفروض عليك انك تاكلهم. دونك من الاحسن الواحد ياكلهم قبل ما الواحد يطيح في دي سيتوياسيون ويستر. فك سي لي ليغوم بوركوا باسكو فيهم لي فيبر فيهم بزاف ديال لي فيتامين اللي كيخليو يساعدوا لو كور باش ميم ملي كتعمر المعده ديالك بلي ليغوم ماشي بحال ملي كتعمرها باللحم والدجاج و فك الخضر ثم الخضر ولا قدرتو مثلا بحال هكذا une fois par semaine que des légumes ça serait vraiment parfait, ça serait génial. هنايا en parlant de légumes هنايا عندي هادو هما الخضر اللي بقاو عندي في الثلاجه. خضر باش غادي ندير السلطه. فك عندي هنايا الخس غادي نقطع الخس en fait tout simplement السلطه ديالي حتى هي à chaque fois j'improvise et j'invente une salade. يعني ما كاينش مثلا نقدر نقول لكم
كاين دي سالاد اللي وي ها هما لو كنكونوا عارفين شنو هما لي زانغريديون اللي خصنا نديرو فيهم. مي سا سينون يعني اون سالاد فيرت اون امبروفيز. هذاك الشيء اللي عندنا كنديروه. عندي شويه ديال الفجل، عندي شويه ديال الخس، عندي شويه ديال الخيار. Ben, je vais m'arranger pour rendre la salade plus attrayante ou la plus délicieuse ou la surtout pour الوليدات ou pour هذا يعني راكم عارفين les enfants ils aiment ça le changement, ils aiment ça voir les assiettes كل مرة داكشي différent et tout ça. Donc c'est important de faire ça pour eux. Donc انا كندير لا سالاد و en même temps كنفكر شنو اللي نقدر نزيد، شنو اللي عندي quelque part اللي نقدر نزيدو. هنايا درني الجوع. هاد لي بول هادو انرجيتيك راه غادي نوريكم الوصفه بروشينمون ان شاء الله. دونك لا غادي نقطع الخيار، وانا كان شنو اللي درت دو ديفيرون هاد المره. ابيتوالمون كندير كلشي دون ان بول وكان ومن بعد كندير في لي زاسيات. دابا وليت ديريكتومون كوم دون ان ريستوران، ديريكتومون كندير في لي زاسيات، كنقطع وكندير في لي زاسيات sur le champ. هنايا عندي الفجل، شنو هذا سارة؟ الفجل ديال الفجل، فجل الفجل، فجل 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 الفجل. شنو كدير ماما؟ كتنقي فجل. Je t'aime Sarah. Et voilà, donc هاد الفجيلات اللي عندي غادي نستعملهم باش نديرهم في الصحن ديالي او الصحون ديالي ديال السلطه. دابا غادي نقطع الفجل. شنو غادي ندير ساره؟ قطع الفجل. برافو ساره. ماما كتقطع الفجل. شنو كدير ماما؟ قطع الفليج. الفجل. شلل
وهنايا الفكره اللي جاتني هو نستعمل هاد لو توست، غادي نستعملو في مع لا سالاد ديالي. دونك تو سامبلومون اشنو غادي ندير، غادي نقطعو وغادي ندير ليه شويه د الملحه بزار والزعتر، وغادي نديرو في الميكرو اوند تقريبا واحد 1 مينوت. Je le savais qu'on allait couper comme ça. اوكي الوغ المهم غير باش نقول لكم تقدروا اوسي ديروا لا بودر ديال سميتو ديال الثوم، لا بودر ديال لاي تقدروا ديروها اوسي. كتبنن بزاف بزاف بزاف. Je le savais quand on allait couper tout le pain en complet. ها وين Oui. داكوغ. هنايا قلنا الملحه، On va pas montrer notre Exactement. vidéo en espagnol. الزعتر، وغادي نديرو في الميكرو اوند. هنايا باش تشوفوا شنو اللي درت جوسكا دات. جاتني فكرة، غادي نزيد طون داك تو سامبلومون حضرتوه معايا اون جورني ديال الغدا والعشاء. كنحاول ندير شي حاجه زوينه للعائله ديالي avec les choses que j'ai في الدار، يعني الاشياء اللي عندي في الدار هي اللي كنستعمل. وبيان سور هادشي راه ما مقدياش، دونك كنحاول نلقى حلول، كنحاول نلقى دي شوز. شوفي يعني بحوايج بساط كتقدري تخرجي حويجات زويون ان شاء الله. يعني فالواحد اون جينيرال شنو اللي استفدت يعني صراحه، وشنو اللي كنستافد من راسي بعض مرات من الناس اخرين، شنو اللي الحاجه اللي كتستافد هو انه on n'est pas obligé à chaque fois d'aller au magasin pour acheter quelque chose. علاش malheureusement كتمشي باش تشري une seule chose tu te ramasses avec beaucoup de choses، تولي خارجه مسكينه معمره الشاريو حالتك مالك ما بغيناش هذيك موطيشه اللي بغينا نمشيو نشريوها باش نغاماس افيك بلان شوز، ما بقيناش حنايا كاع غادي نمشيو للمغازا. هذه كورونا اللي دارت لي هادشي، ماشي كورونا اللي فات ديت كونفيني خلاتني نفهم سيغتان شوز، ولا نقول بون ما كايناش هذيك الحاجه ماشي مشكله سي با غراف جو في فير سا. دونك سي سا. وانا عاده كان فيا الطبيعه هذه، الا ما كايناش الحاجه ما عندي حتى شي اشكال كنقضي باللي كان. دونك سي سا. داك الطون كنحلو كنفرتو تو سامبلومون. او جو لي زي برويلي، درت لهم دقيقه، درت لهم 3 ديال الدقائق
ونسيتهم. Donc malheureusement je vais devoir refaire ça. نسيته complètement. Voilà, je vais devoir refaire ça. شوفوا سبحان الله، يعني حنايا الامهات في الكوزينه، يعني ملي كنحطوا الطبله زوينه ومقاده، يعني راه كنضربوا تما، راه كنعيا وكن اللي تحرق الحمد لله اللي جاتني غير un petit toast. مي اللي تحرق واللي هنايا غادي نستنى بوغ لو بان. دونك سيت فواسي غندير ليه دقيقه ماشي 3، يعني كنت باغا ندير دقيقه ودرت 3 ما فهمتش. غادي ندير هاد الطريقه كنديرها بزاف في الخبز، طريقه بسيطه وسهله وما يعني كنديرها تري رابيد. سامبلومون غير كندير ليه بحال هكذا تويمه معدنوس والعطريه وكنديرو في الفران. يعني طريقه سهله ومبسطه جدا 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 وكيجي بنين. هنايا هادو شوفوا هاد اللاطات الصغيورات، اش غادي نقول لكم، خديتهم من والمارت. المهم الا لقيتوهم خذوهم، فريمون كيسهلوا عليكم الامور. لاطات يعني صغيورات، كتقدروا ولا كاينين هادوك ديال الزاج، اللي بغى يستعمل ديال الزاج يستعمل ديال الزاج. مي هادو يعني فريمون نفعوني انا بيرسونيلمون. كيدخلوا الغساله او غساله الاواني او لا فيسيل. دونك هنايا جوست بوغ لي زيبيس درت التحميره، ثومه، المعدنوس والبزار، وغادي ندير زيت الزيتون بيان سور. انا كنحاول نفصلهم، مي اون فان كونط با بوزوان. غادي ندير كلشي في لاطه وحده لانه لقيت بانها كافياني اليوم، ماشي نهاري. حرقت الخبز، جالسه كنوسخ في الماعن. ايوي اوتشي ساره ادي، ساره قالت لك اوتشي. دونك سي سا، كنشد هادوك لي فيلي دو بواسون وكندير ليهم لا سيزونمون ديالهم. بيان سور اوبليي با لو سيترون، اللي ما عندوش لو سيترون يدير لو جو سيترون، سينون لا ليم. سينون لو سيترون لو بواسون خصو ولا بد لو سيترون، يعني السيترون صافي. ولا سينون غير الثومه اصلا، الثومه والقزبر. انا ما كانش عندي قزبر، درت معدنوس. Mais le citron quand même, je trouve que c'est très important pour le poisson. هنايا صافي غادي نديروه في الفرن، غادي نشعل ليه غير الفوق، وبيان سور سي سورفيي لانه غادي ندير الطومبيراتور شويه طالعه.
وكي يعني كيوجد في رمشة عين هاد السمك. هنايا غادي ندير التكتوكه. التكتوكه كما كتعرفوا هذه ما شويتها انفان، ما قليتهاش في الزيت وما دهنتهاش بالزيت. هذه ديريكتومون شديتها وحطيتها في لاطا، قسمتها على جوج، درتها في لاطا وشعلت عليها سميتو الحراره من الفوق. بيان سور سي سورفيي، الواحد الا درتو الحراره مجهده خصكم تسورفيوها. انا درتها ناقصه وخليتها طيب على خاطرها. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا بان القشره كتحيد تري فاسيلمون، يعني ماشي شي حاجه اللي القشره كتبقى لاصقه عليها و بو امبورط. وتوجو غادي نستعمل صلصه، ماشي صلصه، هذه سميتها لا بات دو طوماط، عجينه الطماطم هي اللي غادي نستعمل في هاد التكتوكه. وحتى هي راها كتجي زوينتها، سوا كو تستعملوا مطيشه يعني فريش طبيعيه، وتاخذوها وتحطوها ولا تقطعوها وتخليوها طيب، وعاد تقطعوا الفلفله وتزيدوها عليها ولا ديروا سينو. عندكم هاد الطريقه هادي الا ما عندكمش مطيشه طبيعيه غادي تستعملوا يعني حنايا en fait notre objectif هو انه on s'adapte avec les ingrédients qu'on a. يعني on n'est pas obligé de, l'important c'est à la fin le goût ديال هاد التكتوكه ولا le goût ديال هاد الماكله اللي غادي نصوب يكون بنين.
هنايا غادي نقطع المعدنوس اللي غادي نحتاج بوغ هاد السلطه ديالي. و en même temps بنيتي ديجا كتاكل لا بروميير سالاد. لو بواسون حتى هو il est déjà prêt. لو طاجين حتى هو il est déjà prêt. هي سارة كتقول لكم بانه elle a bien aimé la salade. هنايا عندي mon plus grand حتى هو il a terminé sa salade. Mission réussie. Maman a réussi sa mission. وشحال كتفرح يعني الامهات شحال كيفرحوا من وليداتهم كياكلوا لي فروي و لي ليغوم و تو سكي بون بور لا سانتي. ملي كياكلوه الوليدات لي مامون شحال كيفرحوا. دونك هنايا غادي ندير الثوم ديالي غادي نديروه في هاد الطحانه ديال الثومه. دابا غادي نوجد لي زانغريديون ديال هاد التكتوكه هادي. وهذا هو السمك ديالي ها هو واجد. دونك بقات ليا جوست لا ديرنيير سالاد باش ندوز للعشاء. الوليدات غنعطيهم السمك، بغاو ياكلوا السمك وكلاو ديجا لا سالاد. بقاو ليا غير طاجين و ليغوم سخون عليهم بزاف.
هنايا درت في الطنجرة ديالي صلصة الطماطم والفلفلة اللي قطعت بيان سور، المعدنوس، زيت زيتون، وشنو كنحتاجو اخر يعني العطريه، التوابل العاديين اللي كنحتاجو باش نديرو تكتوكه. فوالا المعدنوس هي دو بريفيرونس يتستعمل القزبر، ولكن يعني على حسب شنو اللي عندك في البيت. الا كان عندك المعدنوس وما عندكش القزبر ماشي مشكل، ça va être très bon pareil. هنايا غادي نديرو البزار، الكمون، تحميرة، وصافي. يعني كنخلطو هادشي وكنديرو شويه ديال الماء، لانه لو كان عندك مطيشه يعني العاديه با بزوان انك دير الماء، مي ايتون دوني كو هادي يعني عجين ديال الطماطم خصك دير الماء، سي اوبليجي. كتخليها كطيب يعني با بلوس، مي سي تري بون. يعني سلطه اللي انا بيرسونيلمون ويعني كاع المغاربه اللي كنعرف، وماشي غير المغاربه، الناس كاع اللي كنعرف كتعطيهم تكتوكه، سي تري بون. بيان سور ما تنساوش الثومه انا درتها في الاول، لكن ما تنساوهاش، راه كتعطيها واحد البنه خاصه ثومه. و سي تو. يعني نتوما الطياب ما كاينش شي مسهل منه، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، اي بورطون يعني اشياء بحال هكذا كتقدروا تصوبوا العجب. وهذا الطاجين ديالي بعد ما طاب يعني جا رائع جدا. صلصه ديال تكتوكه والسلطه ديالي زدتها القوق من الفوق، جات رائعه. وها السمك حتى هو جا بنين وشهي، كما كتشوفوا يعني الماكله ما ميدماش، سونتي، سي تري بون. دابا بقات لينا العشاء باذن الله. فوالا العشاء اش بغيت ندير الحريره. دونك شحال من مره يعني كنفيلمي ليكم الحريره، وفي الاخر كنلقى كيك شوز اون فيديو كي مانك، كيك شوز كي مانك، فك بور اون فوا. دونك فوالا درت الحمص مرقد، البصله يما محكوكه يما مقطعه، يعني سي ا فوتر غو.
درت هادوك العظيمات اللي كنديرو في الحريرة، كيبنوا الحريرة، البزار، السكنجبير، الحاجة اللي واعرة، المهم هذا الخرقوم. الحاجة اللي واعرة اللي خصني نقولها لكم اللي شناهي هو انه هذه الحريرة ملي كقبل يعني ملي كديروها في الكوكوط وكتسدوا عليها، الا عندكم هذه انستنت بوت كديروا 2 مينوت با بلوس، سينو الحمص كيهرى. دونك 2 مينوت ومن بعد كتحلو كدوروا. دونك حريرة نقدر نقول لكم كديروا حريرة اكسبريس، ولكن كتجي واعره صراحه، فريمون كتجي زوينه. دونك ما كاينش شي ما سهل منها. كدير لي زانغريديون ديالك، كتسد عليها، كتسناها بد ما تسخن، كتعاونوا بالماء طايب بوغ اكسيليري البروسيسوس انكور بلوس و صافي. ومن بعد كتحلو ابري 2 مينوت. ابري 2 مينوت كتلقى الحمص طاب. الا درتي بلوس كو سا كيهرى. Alors sinon si vous voulez faire plus que ça كديروا الحمص ما مرقدش. مي كما كتعرفوا بانه سي بون بور لا سانتي ان تو سكي شي ديال العدس الحمص اي تو سا خصو يكون مرقد باسكو كاين دي نوتريمون على الانتيريور كي ساكتيف مني كنرقدوا الحاجه. سي تري امبورطون. هنايا المعدنوس، دونك حريره بلا كرافس بلا قزبور فرو كنقول مع راسي ناري مهمتي كيفاش غادي تجي، مي تري تري بون صراحه. فاك نهار اللي ما تكونش عندكم كرافس وما يكونش عندكم القزبور ايزيتي faut pas hésiter faut pas hésiter, faites-la quand même, elle va être très bonne. Elle va être très bonne, c'est sûr. Donc, on a صوبتها, puis elle était très très bonne. Et voilà, donc ندير المعدنوس ديالي. شنو اخر عندك بوغ لا طوماط؟ درت غير لا طوماط هذيك لا بات دو طوماط اون كونسيرف، يعني ما درتش لا طوماط فريش. et c'était très très bon pareil. فك سينو الناس اللي عندهم المطيشه العاديه يديروها، كتحكها اولا كتطحنها في الروبو اي بي كتقدر ديرها. دونك دابا هنايا ملي كتسد عليها بيان سور كدير كما كتنساش باش تسد الصفاره، وبيان سور كدير 2 ديال الدقائق ومن بعد كتحل عليها. يعني كتقدر صافي تدورها وتدير ليها طحين والشعريه والعدس وداكشي اللي بغيتي دير فيها. دونك الصفاره كنسدوها هكذا في الوسط وكنديروا 2 ديال الدقائق. فك كاع الناس اللي شارين انستانت بوت 2 مينوت pour préparer الحريره.
وهنايا بعد ما خليت الكوكوط تنفسات حليت عليها، زدت العدس لهذا اللي مرطب، وبيان سور دابا عاد كتقدروا تزيدوا لا كونتيتي ديال الماء اللي بغيتو. دابا غادي نزيد الخليط ديالي ديال الدقيق مع سميتها مطيشه اولا لو كونسونطري دو طوماط. وهنايا بعد ما طابت غادي نزيد الشعريه، دونك هذاك العدس كيكون طاب. زدت اوسي واحد 3 ديال المعالق ديال معالق كبار ديال الكونسونطري الطوماط، لانه لا كولور ديالها كانت شويه باهته، فك غير بور لا كولور مي سينون لو غو il était très bon. هنايا غادي ندير السمن، بيان سور اللي بغا السمن مصوب في الدار على حقو طريقو. المهم هادي يعني اللي بغا يدير السمن، كاين اللي كيدير البيض، دونك على حسب كل واحد اشنو اللي بغا. كتقدروا تزيدوا حتى يعني حتى الاخر كتقدروا تزيدوا شويه ديال القزبور. كتختاروا غير هادوك لي فاي الوراق ديال القزبور وكتقطعوهم مزيان وصادون ان ميور غو للحريره. دونك فوالا يعني كطيب تري رابيد، ويعني شي حاجه اللي كتسخن سورتو في البرد، ويعني شي حاجه صحيه وطبيعيه وبنينه. الحريره ديالي دابا راها وجدات. كنتمنى انني كنت خفيفه على قلوبكم. ان شاء الله دايره يعني موجده لكم دوطخ غوسيت، فك جو سي كنديرهم بطريقه تري ديفيرونت، سي تو افي نورمال. جيسبر انني كنكون كنفيدكم. المهم الا عندكم شي تساؤلات خليهم لي في التعليق لتحت، وخليتكم بخير، وإن شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير، وإلى الحلقة القادمة بإذن الله.